السلام عليكم. لاباس البنات؟ كي دايرين؟ ياك لاباس؟ ياك بخير؟ كنشكر الناس القدام وكنشكر الناس الجداد. ومرحبا بكم وسهلا. واللي دخل يدير لايك واشتراك وفعل الجرس ومرحبا بكم وسهلا. واليوم غندير معكم برج الدلو. نبداو بسم الله. برج الدلو كيبان لك هنا شي سحر غيتفك لك ان شاء الله بالزرباء، وغادي ان شاء الله غادي يتحل كلشي المشاكل ديالك. غادي اما في دراسه، اما في عمل، اما في زواج، شي حاجه انت متمنيها وغادي تفك لك ان شاء الله. غادي توجد هاد المساله ويتفك لك ان شاء الله. يتفك لك هاد السحر على ما قريب. شي حاجه كنت نتايا ما كنتيش كتنجح فيها، كنتي كتمناها وكنتي كديرها وما كنتيش كتنجح فيها، ولكن ان شاء الله الا جات الا ان شاء الله اللي كيحانوا الحمل، ولا شي مشروع بغا يديرو، ولا شي حاجه اللي هو في خاطرو داخل يسمع عنها، خصو ما يقولها لحتى شي واحد حتى تنجح. عندك شي حاجة غتنتصر فيها، انت متعقل فيها ان شاء الله بإذن الله. ان شاء الله غادي تنهي هاد الحاجة وغادي تبدا حاجة زينة وجديدة، والطريق اللي غتبداها ان شاء الله طريق زينة وفي الخير لك. فوض الامرك لله وغادي تبدا الطريق الزينة، وغادي ينتهي منك هاد الطاقة السلبية اللي كانت عليك وطويلة ومدة طويلة، وهي كانت عندك هاد الطاقة السلبية. غتنهي شي حاجة قديمة وغادي تبدا بشي حاجة جديدة، اما شي عروس ان شاء الله، ولا شي حاجة غادي تفتحيها المرة الثانية، غادي تدخلي فيها المرة الثانية وغادي تنجحي فيها، وغادي تبتسمي وغادي تفرح. جايك واحد الخبر جديد ونتايا كتحاني بالصبر، ولكن اما اسبوعين اما شهرين ولا يومين غادي ان شاء الله هاد الخبر غادي ان شاء الله غادي توصل به هاد الخبر، وغادي يفرحك. حد غادي يقيمك وغادي يفرح لك بزاف وغادي يقول لك مبروك. كاين شي حد هنا كيبان غادي يعطيك واحد الهدية بمناسبة النجاح ديالك، وصبرتي بزاف ووصلتي للهدف اللي كنتي كتمناه. كيبان لك هنا واحد الحنش ولا التعبان ولا كيبان لك، ولكن ماشي غاديش يأذيك لأنه ضعيف صغير، ومغاديش يأذيك بحال شي مرا ولا شي حاجة، ولكن عندك الطاقة ديال الفرج مغاديش يأذيك. شي حاجة كنتي راسمها في مدة طويلة ونتا راسمها باش ان شاء الله تحققها وما كنتيش محققها، ولكن ان شاء الله غادي تحققها وغادي جايك واحد الخير كبير ان شاء الله غادي. ولكن الا بغيتي الحاجة تحقق لك ما تقولهاش لحد، واخا يكون اقرب الناس لك. كيبان لك هنا واحد التاج كيبشر على الخير وكيبشر على الخير، على بحال غادي يديك الله شي حاجة، ما غاديش تحتاج لشي حد، وغادي يبارك لك ان شاء الله في هذا الرزق. وهاد التاج بالنسبة للمرأة كيفسر انه الراحة النفسية ديالها والزواج. بالنسبة للمطلقين والمتزوجين كاين بالنسبة لهم زواج، والمتزوجة بالنسبة لأحفادها ان شاء الله. والراجل بالنسبة له علو شأن. كاينين من شي وحدين فيكم كيبكوا فين كيسمعوا القرآن، كيسمعوا القرآن كيبكوا
عندك خشوع بالإيمان، كتحاني واحد الفرحة إن شاء الله. عندكم النصر، كيبان لكم النصر وداكشي اللي كتحاني إن شاء الله غادي يتحقق لك. بحال كنتي كتحاني واحد الكاس يتملا لك باش تستقر فواحد البلاصة نتا اللي باغيها، إن شاء الله غادي يتملا هاد الكاس وغادي تحقق أحلامك. عندك شي حاجة بغيتي تزرب باش تحققها إن شاء الله غادي تحقق لك. عندك واحد الإصلاح ديال شي أمر، إن شاء الله غادي تصلح لك هاد الأمر وهاد الحال. كتبان لك واحد القبة غادي تصلح لك واحد الأمر، شي حاجة ما تمتلكش النوبة الأولى، شي حاجة إما خصام إما نجاح إما شي حاجة غادي يصلح لك الله الأمر وغادي تفرج عليك. كتبغي نتا تقرا رسائل بزاف، كتقرا بزاف ديال الرسائل، كتكتب رسائل، كتقرا رسائل، كتقرا شعر. عندك واحد الرغبة للسفر وبغيت تغير من حال لحال من مشروع. عندك شي حاجة كتكرر لك للمرة الثانية، إما زواج إما نجاح إما شي حاجة غتكمل لك للمرة الثانية وغادي تستقر إن شاء الله وغادي تبد. الله يبعد عنك الناس اللي كتضحك فيك واللي باغينك طيح. عندك حرف الميم مكرر بزاف. عندك كلمة مكر، تعامل مع واحد الشخص مكار بحال إلا ما تقدش تفهم له، اما كتقدش واخا تقعد واخا تجلس مع اللي قعدتي ما تقدش تفهمو وما تفهمش حياته واخا تقعد مع اللي قعدتي. كدير له نتا هاد الانسان كدير له خير وهو كنكرو ما كيقرش فيه الخير. بحال كترقدو بزاف خاصكم ما تبقاوش تنعسو بزاف. عندك شي حد قريب منك ولا شي حد مريض، الرقاد ولا النوم هو اللي تعبو. كاين شي حد غادي يقدم لك عرض حب وكنتي كتحانيه وقت طويل، كنت كتحانيه هو بينك وبينه بعد المسافة، بحال غيقدم لك شي ورد ولا شي حاجة هو عرض حب. الا كنتو انكم تقدو ما مزوجين ان شاء الله غادي تزوجوا، ولا شي حد كيبغيك، ولا الا كان عندك اولاد اما اولادك غادي ان شاء الله غادي يسعدوا وغادي يفرج عليهم الله. الورد شي حاجه بحال الى مستقبل زين. وبهذا الشيء كنوثقوا وكنشكروا الناس قدام وكنشكروا الناس جداد وصحاب برج الدلو ويديروا لايك واشتراك.